عليكم حبيب قلبي، جيت معكم عاوتاني مع 3 ديال الليل وجيكم بالمسمن. في هاد الوقيته كتشهي خاطري على المسمن. ايوا قلت هاد المرة غنديرو بطريقة مختلفه، حقا سال ليا الزيت الرومية وما جبتهاش، نسيتها. كاين زيت العود. درت تفكرت المسمن اللي كانوا كيديروا في العروبية المالين بكري، فاش كيجي عندهم شي ضيف على غفلة مثلا وما كيلقاو ما يديروا، كيديروا مسمن، كيعجنوه وكيقرصوه بالدقيق، ولا كيديروه بلا زيت لا والو، كيقرصوه بالدقيق، وفاش كيورقوها كيديروا شوية ديال زيت العود الفوق، تيدهنوها بزيت العود. عاد فاش تطويها وملي تتقرصها غير بالدقيق وتطيبيها، كنطيبوها في الفران على الفراح، يا ربي الفراح، يعني الطاجين ديال الخبز، طيبوها فيه ومن بعد تيروحوا بزيت العود ولا الزبدة، تيجيو واعر. دابا انا دويت شي وحدين، كنت فاتحة live في هذا، في الاشتراك في الانتساب، وقلت بلاتي بلاتي نصور حتى المتابعين ديالي الغزالين اللي كيتسناوني في العام. بحال دابا هذه ها هي عجينه باقية بحال هكا مكركبه، غادي نقرصها بالدقيق فعوض ما تقرص بالزيت نقرصها بالدقيق، وهذا كيكون صحي اكثر حتى بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم المعدة كضرهم، ما تيقدروش على الزيت كثير، ولا تيكون عندهم السيلولايت، كوليسترول، ولا تيكون عندهم شي حاجة بحال هذا. راه زوين، يعني تيكون اقل ضرر، لحقاش يكون فيه شوية ديال زيت العود في الوسط صافي، وتيجي مسمن مسمن، راه ما تفرقش بينه وبين المسمن الاخر، غير هذاك عامر بالزيت وهذا كيجي ناشف. التليفون عندي عمر التليفون ولا كي يحبس ليا التصوير، mais معليش، كنعاود نمشي نحذف ونعاود نجي. المهم معليش، دابا انا درت ليها الزيت، شوية ديال الزيت العود الوسط بحال هكا، وكنرشوها بشوية ديال الدقيق صافي، ومن بعد كاينه تنلويوها. هكا ورشو ثاني شوية ديال الدقيق. ها هي المسمنه ديالنا واجدة، هذه وحده بقات، واحدة واحده. صافي ساليت. عرفتو ضرني ظهري بالوقوف من قبيلة وانا واقفة. Hop là، حسنا، جيتي لزينة وجيتي كذلك لزينة. هنا نبدا بهذه الاولانيه. نغسل يدي بالزيت ملصقة. يديا. شو دابا كتقرص بالدقيق. دابا انا علاش وقفت بزاف وكثرت بزاف؟ لحقاش المقله صغيرة، المشكل كانت المقله كبيرة وما غاديش نتعطل فيها. ندير مثلا جوج في وحده. المهم علينا. المهم مقيله قاضيه غرض. قلتوا لي ما تبقايش تسرعي الفيديو، ما تبقايش ديري وصافي، ما غاديش نسرعو، طلبتو غير الموجود. ها هي دابا المسمنه نشوفها كيفاش غادي تصدق. الاولى ديما كيكون معروف عليها ما كتصدقش، ولكن عادي نقصت ليها وخليتها تطيب على خطر. فين هي؟ بلاتي. نقلبوا المسمنه ونخلوها تاخذ حقها في الطياب. نقرص الاخرى. المسمن تا هو سيتنفاخ. حداك يا خويا يا اختي. اصلا عارفه الدراري اللي كيتفرجوا، هما كيتفرجوا الدريات. شوفوا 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 المسمنه كي كتنفخ ما شاء الله عليا وخلاص. عليه الدقيق. هادي كنجيبها نقلب بها، ما كنستعملها. المدرسة. ما شاء الله، الله أكبر، شو مسمن كيخاوي. شو اجي وقلت لها عطيني مسمن. ناقصة بزاف. هم حساسية